ازيكم يا اصحابي، عاملين ايه؟ وحشتوني اوي اوي اوي. النهارده هنلعب لعبه اسمها سيبو تو. يلا نشغلها. يلا لسه ما اشتركش في القناه، انزل دلوقتي يعمل لايك وشير واشتراك في القناه. يلا ابتدي، يلا بينا. يلا ما تدوسها، يلا. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ده سيبه جوه، ده سيبه، ده شكله امور قوي، شكله امور قوي. سيبه ده مشربات قوي. يلا يلا معاكتب لا را كده. يلا يلا ايه ده؟ يلا انت عايزه تاكلي؟ انت عايز تاكل؟ ماشي هدوس اكل. يلا ما اشتريه له اكل، يلا اشتريه له ده، اشتريه ده. يلا خد كل يا حبيبي، كل يا حبيبي، كل يا حبيبي، كل يا حبيبي، كل حبوب، كل حبيب. يلا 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 هعمل ديكوريشن. يلا عشان اصلح ده، اصلح الدلاكة واصلح كل العفش. العفش بايظ، بحس البيت ده محجور. ايه ايه ده؟ هو ماله زعلان ليه؟ زعلان ليه؟ يلا مصلح، مصلح العفش. يلا مصلح ده ومصلح ده واصلح ده واصلح ده. خلاص صلحت كده. يلا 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 محميه، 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 محميه. يلا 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 استحمى استحمى استحمى. يلا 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 استحمى استحمى. يلا يلا استحمى استحمى استحمى. يلا مظبط الحمام بقى، مظبط القعدة، مظبط القعدة والبانيو. فين الحوض؟ يلا يلا صلح الشباك. انا كده صلحت كل حته. يلا مصلح الاوضه دي علشان ده الشباك مكسور وهو نايم ممكن يبرد ويعيا ويموت. يلا مظبط. يلا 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 صلحوا معايا، يلا صلحوا معايا. يلا يلا نصلح اوضه الليفينج، نصلح اوضه الليفينج. مش عايزه اعمل عليهم بيست. ايه ده؟ هي دي نايمه؟ ايه ده؟ دي ميمي توس كده من سيبو. دي ميمي توس، بس هي شبه ميمي توس، بس دي ميمي توس مش كده. بعمل باك. يلا ما اشوف البتاع. لا يلا يلا ميمي توس، ميمي توس تو. هنلعب لعبة ميمي توس بقى، بس بس بكرة بقى، بكرة بعمل لكم حلقة ميمي توس. يلا يلا مصلح، مصلح اوضه الليفينج. يلا صلح صلح. يلا يلا اصلح صلح. يلا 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 يلا. ايه ده؟
ايه ده، الدنيا كده اتصلحت وتمام وبتسيبه بقى حلو. يلا خليك تام، نام، هقفلك ده، هقفلك ده، يلا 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 نام يا سيبو، نام يا سيبو، نام يا سيبو. يلا اروح بره. يلا بصي دي ايه ده، ايه ده، ايه ده، ايه ده، ايه البتاع دي، ايه البتاع ده، ايه ده، ايه البيضة دي، ايه ده، هي نوت ناو. يلا وي بصي، هي وبصي بقى مستنيين البيضة. ايه يلا بقى مستنيين، يلا يلا كده شاطرة يا بنت يا لارا. يلا يلا مستنيين البيضة، يلا يلا. ما عملنا اكس تو، ايه عملنا اكس تو، يلا. ايه ده، مين المقرنين ده، مين المقرنين ده، يلا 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 نفتح البيضة، يلا ايه ايه، يلا هي دي صغنن، هي ده مفقوس على طول، ده مفقوس على طول، ده مفقوس. يلا يلا هي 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 هي، يلا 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 يلا، ما عمل كده، يلا هي هي، يلا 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 مستنيين بيضة. ايه ده، ده فاس، ده فاس، يلا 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 يلا. ايه ده، ايه مين ده، انا مش عايزة اللعبة دي، ما عامل البتاع. يلا يلا سيبه نام كده، يلا صباح الخير يا سيبو. وقال ده شكلها حلو قوي، ده شكلها طريقة لذيذة قوي اللي انت بتقوله ده. يلا نلعب، يلا نلعب، ايه نلعب ايه، نلعب ايه، نلعب ده، يلا وي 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 وي، يا واتي يلا مش عايزة ألعب كل، بص الألعاب كلها مقفولة، كل الألعاب ده مقفولة. يلا شوف ده، بصي بصي السمر ده، أنا مش عايزة أكمل لكم بقى عشان انا مش رايقه لكم، وحاسه ان انا عايزه انام زي سيبه كده وهو نايم، وانا عايزه انام زيه كده علشان انا ارهقت قوي وعايزه انام ومش هقدر اكمل لكم بقى.
يا صحابي لو عجبتكم الحلقة ما تنسوش تعملوا لايك وشير واشتراك في القناة. يلا باي.